قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده واللي اسمه كانغو يونغ واللي بيكون رجع لكوريا من امريكا بعد غياب 10 سنين وبيكون اختار المكان ده يعيش فيه بدل الفندق علشان هو مريح بالنسبة ليه. وبيكون عمه بايك عاوز يحل مشكلة مع روم في 10 ايام وعاوز يخرج ويشوف كوريا من تاني. وبيعرفوا ان حضر بيت ابوه ده ليه مخصوص وبيمشي وبيكون متحمس عنه اصلا بس بيروح يعرف انه مشغول وبيفكر في انه عارف بنت هنا. فبنروح للبنت الجميلة دي واللي اسمها هونغ جو ودي منتجة افلام رسوم متحركة وبتكون بتتكلم مع صاحبتها ورايحة للمطعم ده وده نفس المطعم اللي بيكون رايحه يونغ. وبتروح وبتفكر في انه موجود عشان ميعاد مع شخص مجهول كميعاد متدبر يعني. واللي اول ما بيشوفها بيفضل مركز فيها جدا وبتعرفه بنفسها انها صاحبة هيجي ودي تبقى صاحبتها اللي عملت الميعاد المتدبر اصلا. وكل ده ويونغ مركز فيها وبيفتكر ان دي كانت زميلته اللي اعترفت بحبها ليه في المدرسة وبيكون مش عارف هي دي ولا لا. بس البنت دي بتجيله اصلا وبتروح تقعد مع الراجل اللي مستنيها وسط متابعة من يونغ ليها وبيكون حتى مش مركز مع ام يسو ودي البنت اللي هتقابله. وبتعرفه بنفسها انهم كانوا في نفس المدرسة واتقابلوا في فرح قريبها جوزيف وبتفضل تشرح ليه كانت لابسة ايه وانه يتعرف عليه من جديد. بس في الحقيقة انه بيكون مركز مع هونغ جو وبتلاحظ ده وبيعرفها في انها كانت صاحبته في الثانوي وبتفكر في انها كانت الاكس بتاعته وبيشوف انها متغيرتش خالص من زمان. بس هونغ جو مش قادرة تفتكره خالص ولما بتمشي بيقرر يروح وراه بس بيطلع مش بيلاقاه خالص وبيحزن علشان ازاي هي معرفتوش اصلا. بس في الحقيقة انها بتكون مركزة معاه اصلا. فبتروح تعرض على الشخص ده واللي اسمه سون انهم ياكلوا فين وبتقترح عليه اماكن كتيرة ومن الواضح انه مرتبك بشكل كبير منها وبيرفض اي اقتراح لها اصلا. فهنا يونغ بيطلع مع اول اللي بيرفض انه يروح معاه في مكان تاني وكمان هونغ جو بترفض تعمل ده وبتحاول اول انها تروح معاه بس بيرفضها وده بحجة انه لسه ما يعرفش الطرق في سول اصلا وبيروح يودعها. وهنا الاتنين بيودعوا الاشخاص اللي معاهم وبيمشوا. فطول ما يونغ ماشي بيفكر في هون وصاحبه بيكلمه ومش عارف وليه كان رافض خالص كده وبيفضل يقنعه بيها علشان هي جميلة ومتعلمة وكويسة وبيكون كان في علاقة معاه في العمل اصلا وعاوزه يشتغل بشكل كويس بما انه رجع كوريا من تاني. بس كل اللي في بال يونغ هي هونغ جو وعاوز يشوفها من تاني. ففجأة هو ماشي بيشوف هونغ جو قاعدة مستنية الباص وبيفضل مركز فيها وبيفتكر زمان وقت ما كانوا في المدرسة الثانوية وكانت هونغ جو بتنادي عليه ومعجبة بيه اصلا وعلشان كده بتروح تديله الجواب ده وسط باقي الطلاب اللي بيحبوا ده وبيقرر ياخده منها وعايزة منه رد ومن الواضح انه كان رفضها وقتها اصلا وبيكون حزين ومتابعها وبينادي عليها. بس الباص بيجي وبيقرر انه يمشي من الطريق ده وبيحاول يلف ويروح وراها بس الباص بيمشي ومش بيلاقاها خالص وبتكون مشت وده بيضايقه جدا وبيفكر في انه مش عارف المكان بس بيلاقي في انها بتشتري طعام وبتاكل ومن هنا بيقرر انه يروح ليها وبياكل الطعام وبيحاول يكلمها وانها تجيب لي المناديل والكعك وبيواجهها في انها ازاي مش عارفاه بس بتكون عارفاه خصوصا ان عدى 10 سنين على اخر مقابله بينهم وهو كان في امريكا ورجع لكوريا لوقت معين وشايفه في انه لسه شخصيته زي الثانوي وان هي اول واحده قابلها هنا ومهتم باخبارها حاليا وعشان كده بتقرر تاخد رقمه عشان هو من اصحابها ولسه بتتواصل مع جي. ولما بتيجي تاخد فونه بيسالها انها ازاي مش مبسوطه بمقابلته وعلشان كده بترتبك وبتبوظ هدومه وبتروح تجري على طول وهي مرتبكه. فبيروح يشتغل ومعاه بقى الطعام من هونغ وبيفتكر ان عربيته اتاخدت بعيد عشان وقفها بمكان غلط اصلا وبيروح بيشوف انها ما بعتتش ليه خالص واكيد مش مبسوطه برؤيته بسبب اللي حصل من زمان بينهم. فبيفتكر الماضي قبل 10 سنين من دلوقتي مع الباص وهم رايحين المدرسه وبيكون يونغ متصف في رجله ومش قادر يمشي بصوره طبيعيه ووقت ما بيكون هينزل بتكون نايمه وعلشان كده السائق بيخليه يصحيها عشان تفوق رغم انه ما كانش عاوز يعمل ده وبالفعل بيروح يفوقها على طول وبتشكر الكل وبتنزل رغم استغرابه خصوصا انه مصاب جدا وبتلاقي في انها متاخره عن المدرسه وعلشان كده بتمثل انها ماشيه جنب يونغ بما انه مصاب وانها بتسنده عشان ما تتعاقبش زي باقي الاشخاص وبتقول انها اتاخرت عشان ساعدته وبينكر انهم يعرفوا بعض خالص وبيكون مش حبيبها خالص وبيوقعها قدام المعلم وبيخليه يدخل على طول وبيشوف الكتب بتاعتها وبيلاقي في انها بنت لمضه وبتكون مش طايقاه بسبب اللي عمله معاها وانه تخلى عنها كده. فبيروح الفصل مع حصه الرياضه وبيلاقي في ان معاه كتاب هونغ اللي حطته في شنطته اصلا وشايف انها تافهه جدا بس ان المعلم بيخليه يطلع عشان يحل المساله دي واللي بيكون شاطر كتير وبيحل صح والمعلم بياخده قدوه لباقي الطلاب عشان هو وسيم وذكي ولازم الكل يكون زيه. وفجاه بيشوف هونغ جو قاعده مع روايتها بتكتب
وبيقرر يتابعها وهي بتجري وعاوز يشوفها اصلا، وكمان هي بتشوفه وبتشاوره وهي فرحانه، وده بيفرحه رغم ان اول مقابله بينهم ما كانتش كويسه خالص. وبيفضل يفتكر كل الذكريات دي وهو حزين ومستني في انها ترن عليه. فبنروح لهونغ جو اللي بتكون قاعده وبتكلم هيجي، وبتعرفها في انها قابلت هيونغ اللي كان معاها في المدرسه ومش مصدقه خالص وعايز تحكي لها كل حاجه حصلت. وبتروح تفكر كتير وعايزه تعرف اللي حصل علشان كانت عايز تعرف اخبار عن يونغ اصلا، خصوصا انه كان حبها الاول. وبتفتكر زمان وقت ما كانوا في المدرسه وبتتكلم معاها وبتلومها انها مش بتخرج معاها خالص. وهيجي بتعرفها في انها ما عادتش عايز تدرس ولا تاكل، خصوصا انها بتكراش على واحد اسمه كانغ هيونغ وشايفه في انه افضل طالب في المدرسه. بس يونغ بتكون شايفه في انها بتختار اي شخص عشوائي، وبتعرفها بيه وشايفه في انه وسيم بس ضحك عليها الصبح ومرضاش يساعدها خالص. وبتفكر في الناس ازاي تقول له انها معجبه بيه، ويونغ بتشجعها انها تعمل ده اصلا، وبتقول لها انهم يبقوا زوجين كويسين جدا. فبيعدي الوقت وبتروح تجري، بس فجاه بتشوف يونغ وبتشاوره علشان هيجي تشوفه، وبيروح يتابعوه كل شويه وفي المدرسه. ويونغ جو بتحاول تشجعها انها تعترف بحبها ليه ومش عارفه تديله الجواب ازاي اصلا، وبتعرض عليها انها اللي تروح تديله الجواب مقابل انها تعمل لها وتديها عنوان اقامه بانغ جون هو، وده يبقى اللي بتكراش عليه اصلا. وعلشان كده بتوافق على طول، وبتقرر ان هي اللي تروح تدي الجواب لهيونغ اصلا. والكل بيصدم من اللي حصل ده، بس بتعرفوا انه من صاحبتها هيجي ويبقى يرد عن طريق الكتاب اللي معاه. وبتجري هما فرحانين وشايفه في انهم كانوا اطفال بيحبوا اي حد وخلاص. وبتتكلم معاه على سون اللي قابلته وازاي كان معاها وعايزاها تتعرف عليها اكتر علشان هي لازم تخرج في موعد غرام احسن. بس انغجو شايفه في انها بتضيع الوقت وخلاص، وبتخيرها في انها تبعت ليها رقم حبيبها الاول، وبتعمل ده بالفعل. فبتروح تفكر في الطعام اللي عايزاه وانها دفعت ليه 8 طابوز ملابسه، وبتروح تنام على طول وبتكون بتاكل كتير علشان مش في حياتها حاجه غير الاكل. فبنروح لهيونغ اللي بيكون مجتمع وبيخبط مع باقي الموظفين وسرحان، بس هنا بايك بيجي وبيرحب بالكل وشايف ان الكل مصدوم من اللي شايفه، وبيروح يقدم هيونغ اللي بيكون لسه سرحان وبيعرفه عن انجازاته اللي عملها وناوي يشتغل معاه عشان يخلي الشركه احسن من الاول. وبيكون عاوز يخليه يقول اي حاجه، بس بيلاقي ان هو سرحان كتير. فبيعدي الوقت وبيروح يتكلم معاهم عن الارباح اللي هتعملها وعاوز منهم جميع موارد روم، وهو يتولى كل حاجه من هنا وبيمشي. وبايك بيستغرب من تصرفه ده وبيروح وراه على طول، ومش عارف للمكتب الرئيسي هو اللي هيتولى مسؤوليه ده. وبيلاقي انه تعبان ونايم وبيكون بيخطط معاه اللي عاوز يعمله، بس كل هدفه يونغ ان لسه هونغجو ما رنتش عليه اصلا. وبايك بيسيبه وبيمشي عشان مقابلته مع شين، وبيعرفه ان العربيه اتاخدت منه عشان ركن في العربيه في مكان مش مكانها، وان قابل صاحبه من المدرسه الثانويه واللي بيفكر في انها حبه الاول وبيكون مزول فرحان. وفجاه في رقم بيرن عليه وبيفكر في انها هونغجو، بس بتعرفه انها هيجي اصلا. وبتروح تساله وبتعرفه بنفسها وبتساله اذا كان متجوز ولا لا وبينكر. وبتعرفه في انه هونغ اللي ادت له رقمه وعاوزين يجتمعوا علشان يعملوا حفله ترحيب بيه، ويجتمعوا هما مع سانغبيل. وبتقرر تبعت له العنوان والميعاد وبتقفل معاه على طول، وبيكون كلمها عشان يشوف هونغجو اصلا ويسمع صوتها، ولما يقابلها يوضح كل حاجه ليهم. فبيعدي اليوم مع يوم حفله الترحيب الخاصه بيونغ، وبايك اللي بيكون متابعه وعاوز يعرف من هي حبه الاول اللي عاوز يشوفها دي واللي اكيد هي فيهم. فبنروح لسانغبيل اللي بيكون شغال في مطعم، وهي بتجيله في الميعاد وهي فرحانه، خصوصا انها بقت بتشتغل معلمه حاليا. وبيقولوا ان اكيد مش هيعرف يتعرف عليها، خصوصا ان شكلها اتغير. ومن هنا هو بيحضر والكل بيستغرب منه، وسانغبيل بيروح يحضنه على طول وبيرحب بيه، وكمان هيجي بترحب بيه على طول. وبيكون مش عارفها بس هي بتعرفه بنفسها وشايفه في انه بقى احسن بكتير اصلا. وبيسال على هونغجو اللي بتكون رايحه، وبتشوف اعلان جون هو اللي من الواضح انه بقى مشهور. فانا هيجي بتكون قاعده فرحانه كتير من وجودها مع هيونغ وانها بقت معلمه انجليش، وكمان سانغبيل اللي افتتح المطعم ده بكل المال اللي معاه. وبتقرر انها تشرب معاه على طول، بس بيرفض انه يشرب، وهي بتكون فرحانه جدا بوجوده وبتتغزل فيه كمان. وبتيجي ترن على هونغجو بيغمى عليها على طول علشان هي شربت كتير. فانا هونغ بتروح تدي الهديه دي في الحفله، وفجاه بتشوف جون هو بتكون مش عايزه تكون معاه في مكان واحد، واللي هنا وبيشوفها وبيستغربوا من بعض، وبيفرح في انه شافها من تاني. فبيفضلوا يشربوا ومستنيين وصول هونغ اللي هنا بتيجي وهي سكرانه، وبتشوف يونغ بتفوق هيجي وبيكونوا سكرانين هما الاثنين. ويونغ متابعها في تصرفاتها المضحكه دي اصلا، وبتقرر تروح تشرب اكتر من الاول، بس بيل بياكلها حاجه حراقه ومش بتستحملها خالص، ومش عارف هما ليه بيسكروا كده. وبيقرر ان يخليه ياخد هونغجو معاه في طريقه بما انها قريبه من بيته اصلا، وبالفعل بيمشي معاها وبيركز فيها وهي ماشيه وسكرانه. وبيقول
بيقولوا ان حب يشوفها عشان حب يخلص حاجه معاها، وفجاه بتجري منه وبتروح للمكان ده وبتعرفه في انهم اتاخروا تاني، وده في اول مره اتقابلوا فيها في الباص، ويوم ما تخلى عنها قدام المعلم وشايفه في انه غريب انه يضحك اصلا زي الطفل الصغير البائس، وبتخليه يضحك اكتر ومبسوطه انه رجع من تاني، وبتسلم عليه وبتاثر منها جدا، وبتقرر تمشي وبتفكره وقت ما حط كتابها في شنطته، وبتتكلم على ان الحب الاول لازم نتجاهله ويفضل مجمد لغايه ما يموت، وبلاش يشوف حبه الاول مره تانية، وبتاثر فيه، فبتديله الحاجات اللي معاها وبتروح تودعه وبيشوف بيتها، بس بيقرر يتابعها وبتستغرب انه بيتابعها ومش عارف ده بيتها ولا لا، وبيركزوا بعض هما الاتنين، وبيفتكر زمان وقت ما كان بيساعدها وبيهتم بيها من غير ما تعرف اصلا، والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى هونجو تحب ينغي من جديد ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.